مشكلة. انت اللي عم تعملي مش مشكلة، مشاكل بالجملة. بتعديها؟ انه تتزوجي. هيدا لإلك best mom. بس sorry الخواتم يعني عرضهم للبيع. ما خصك ما بخصك. مرهوم حكيني. كيفك مع حزب الله؟ أنا عندي أجندة بلبنان، بدي أجرب خلي ابني هون. بلش أول زر طق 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 ينزل على الهوا مباشرة. حبيبة أمها. العبرة آخر شيء إنه ما لازم تدخني. حديث البلد. كتب بالبيان هيئة العلماء المسلمين إنه نحن نشجع الشذوذ، عم نعمل حياتهم أصعب. الخميس 9:30 المساء على MTV. يا حبيبي.